هل تتوقع انه السودان كان حيكون في نفس المكان اللي هو قاعد فيه هسي لو البشير كان لسه قاعد؟ ما يحليل البشير ولا اي شيء. عاني يدي كيف، عاني يدي كيف. يا اخي انت ضابح كده تكامل وتفاضل وانا ما اعرف اي حاجة. ادونا امتحان من 30 جبت 3. لا. السلام عليكم يا ابوي، انا ما داير ابقى مهندس، انا داير ابقى دكتور. هل في زول جاك وعرفك من ال social media في المستشفى؟ اي والله مسخنه والله، احنا حناكل للابد كده كل انت بالله بجاي جابك شنو؟ والله عيان، ما جاب شنو؟ ما جاي عالج. ممكن اوقف ال social media عشان طيب عشان لما زول يقول لك انت موهوب، الحاجة اللي بيقولها عليك انه انت محظوظ. اقدم لك الحاجة الكويسة حتى لو انا انسان كعب. مات بقدم، مات، جيبوا زول ثاني. شنو ال red flags اللي بتفتش عنها لما تكون عاوز تتزوج؟ هسه الناس بيحبوا الزول يقول لك اسمع كلام البكيك ما تسمع كلام البضحك. انا ما بحب الناس اللي بكون. يا زوجة احلامي، انت لما تصل موضوع الصاله العرس في الاخير ده وتمشي تشبشب، ده برنامج. انت لما تصل المرحلة دي يا سلام، كان عندنا عرس. هل ممكن تتزوج واحدة دكتورة؟ لا. ليه؟ ابدا، بيبقى بيخليك زهجان، قلب الوجه، ما في زول ياخذ الحاجة بايخة والله.